باش تحطني في الكوجينه؟ اخي بلاصتك. شنو؟ ترى بسم الله، هات خلينا نتعرفوا على الزوايز هذوما، باين فيهم يا لطيف. ترى اسمعني، parcours حط لنا. باهي باهي يا اياد، باهي. انا نقول لك راك عايش في رعب، انت تقول لي حط لنا قصص الرعب. parcours ماستر الحلقة باش نشوف ونحكم واحد يا خويا، بالكش يطلعوا باهيين. عسلامة. عسلامة، ça va؟ ça va. الحمد لله، وانت شعام؟ الحمد لله ça va. إيه. شنو اسمك؟ امنه، وانت شنو؟ احمد. تشرفوا. عايش. شنو تعمل احمد في الدنيا؟ والله نقرا ونخدم الزوز. فين ال domaine؟ احكي لي اكثر على روحك هكا باش نعرفك. bon نقرا سينما. نجمي ابعث لي invitation على الديسكورد. اه OK nice. ونخدم في ال domaine تاع السينما زي كيف كيف. OK. شقال؟ اه OK، فين ال domaine؟ احكي لي اكثر على روحك هكا باش نعرفك. bon نقرا سينما. اه OK nice. ونخدم في ال domaine تاع السينما زي كيف كيف. OK. وكاو قاعد نعمل en parallèle مع السينما، قاعد نعمل en parallèle. عطاها كعبه كيكة بالفار. وكاو قاعد نعمل en parallèle مع السينما. parallèle يا بابا. قاعد نعمل langue espagnole. اه OK، معناها مغروم ب les langues. اي مش bon مغروم، مش مغروم، اما juste عندي but بها خاطر. OK. قداش عمرك؟ عمري 23. انت قداش ساعة؟ ما سالتكش انا على عمرك. 22. 3. انت قداش ساعة؟ ما سالتكش انا على عمرك. 22. الكف يخبط يا الولاد، رفوق الولاد، الكف يخبط. هو عمره 23 وهو عمره 22. باهية تربيه على يديها. شنو صغير عليك؟ معناها pour être honnête ما نحبش يكون اكبر مني، راهو نحب معناها ال partenaire نتاعي يكون اكبر مني. juste باش نقص عليك، اما juste العمر ورقم. اي صحيح. ما معناها علاش تسالي فيه على العمر؟ ماهوش فرق كبير، حكاية فارغة. لا يا صاحبي، لا يا ولد، انا راني contre طفله تكون اكبر مني، ما نكذبش عليك، contre على الاخر زاد، حتى عام لا، حتى عامين ممكن لا زاد برجولي. يا ودي bro لازم تقدر كيما الوالد من الاخر برجولي. اي انت ايش تعمل في الدنيا؟ انا نقرا سنين، نتخرج في juillet، نتخرج نعمل business administration، وما نقراش في تونس déjà انا. وين مال؟ في تركيا. اي شنو علاقتك بال distance مادام حكينا؟ يا اخي الولاد تركيا يقراو فيها، بجا ربي يحطوني في الاطار. شنو يقراو فيها تركيا؟ ما فهمتش يعني. تدليك؟ شنو يعملوا فيها تركيا؟ ما فهمتش بالضبط. انا تركيا نعرفها مش تاع قرايه، عمري ما سمعت بواحد في حياتي الكل والله يقرا في تركيا، والله العظيم، والله العظيم نحلف لكم باليمينات الكل، لا سمعت نهار في حياتي واحد يخدم في تركيا، بالله الذي لا اله الا هو. شنو يخدم في تركيا هذا؟ يدي تركيا متاع محواس، متاع voyage، متاع عندك تكميم المعدة كيما حنان الشجراني، متاع ما نعرفش عليك انا اصلع وشعرك حلف باليمينات الكل ما حبش يطلع، تمشي تزرع غاديك تطلع لك جهة نعناع وجهه عطرشيه. ما نعرفش انا، تعمل كيما حمدي الشيحي هذا، واحد يخدم معايا صرف 4 ولا 5 ملايين على شعره وبعديك طلعوا له شعرتين من قدام تقول شو اسمه، تقول تنتان. حسيلو ما نعرفش يعني. تركيا en tout cas ما نمنش بها امور قرايه. تركيا ما نعرفش، تقرا طبخ، تقرا كباب، تقرا شاورما، ما نعرفش. الله اعلم، خلينا نتبعوها اخوي ما يصيرش. على تركيا؟ لا ما نقربوش. اش معناها؟ معناها نمشي نروح على روحي انا توا؟ علاش؟ نجموا نتواصلوا ونلقاو حل. ما يا قلت لي ما نتقربوش، هاك سكرتها انت. savoir هكاك عاد قداش تقعد غادي معناها؟ معناها انا نمشي ونجي على تركيا، نمشي نقرا غاديكا وفي les vacances نروح لتونس. كل قداش؟ نسافر زاده ديما وقت ما نحب نروح. ما عندكش وقت معين معناها؟ لا ها. donc حاجة ما تقلقش معناها جاك باهي مع distance. جاوي باهي. باهي distance. برا مشي لتركيا، انت فاش قاعد تعمل في تونس؟ تو تربيك على يديها غادي تشيخك. يعطيك الصحة. شنو جابوا لك؟ jus de fraise je pense، وانت؟ mais مش عادي، تعطيك الذوق؟ خلينا الذوق نتاعي ساعة ومن بعدها تجيب. بدينا بسيدي عبد القادر، هاي برا ميسالش برا نحسبوها زلة لسان. تحب؟ انا نعطيك انت، خوذ. ريت يديك عاملين، عامل tatouage. لا لا، حرقوس هذاك. نحسك ضامر، ظهر ضامر. تعرف من الاول ما بديت معك الحلقة حسيتك هكا عندك حس فكاهي. حس فكاهي، والله توا خرج ما كانش. اي، وشنو حكايتهم؟ شنو حكايتك مع les tatous؟ مغروم بهم؟ عندك مشكلة مع les tatouages ولا شنو؟ لا، الحقيقة لا، ما عنديش حتى مشكله، اما معناها انا ما نخممش نعمل لروحي. وعلاش؟ ما نخممش، نحس روحي من بعد نهار اخر باش نندم كي نكبر ولا ما نعرفش حسيت. ما هو شباب، انتم avec tatouage ولا contre؟ ترى انا نسمع كلام الشات. شات، انتم avec tatouage ولا contre؟ تك تك، ترى هل انت مع ال tatouage او ضد؟ فلوريدا non، شوكو حرام حرام حرام، non non، لا لا لا، contre contre contre، avec. شكون هذاك قال avec؟ avec الشلفوح واضح. ان شاء الله توشم ويطلع بيك مغلق كيما نعرف انا. انت توشم وتروح له للدار ويعمل كي يجيب باله ولا ما نعرفش انا ولا اي موضوع ويقص لك هاك اليد اللي باش توشم فيها. يبدا مسرقع في راسه كيما حرام. الولياد سايب عليكم الوشام بالله، وزيد الوشام ما يواتيش الناس الكل برجولي. يطلع لو حايدك يا بيوضي على الاخر، اما ديما راهو حرام، سايب عليكم الاخر. تخيل تبدا كيما فينيسيوس جونيور وعامل وشام الزبي، عبارة تكتب بتباشير مندي. هاي برا اخوي برا نكمل. كل واحد شنو يوشم، ثم واحد يوشم على خاطر النفحه وثم واحد يوشم على خاطر ال tatouage هذيك تعني له حاجة مثلا. Exactement، هذاك علاش انا كان باش نعمل tatouage على خاطر نفحه، مش خاطر تعني لي حاجه، فهمت؟ و je préfère نتفكر حاجة في مخي مش في بدني، خاطر من بعديك باش نكبر في العمر وباز معناها التخميم تاعي باش يتبدل، فهمت؟ معناها à la base انت contre وشي؟ لا، مش contre. contre تعملوا معناها. انا نحب نفهم مش معناتها واحد يوشم ورده في يديه، يعني من زبورم الافكار نتاع العالم الكل تجيتنيك ورده في يدك، شنية زبورم معناها؟ ترى ما فهمتش انا شنية معناتها راجل يوشم ورده في يديه. انا هذه ما نعرفش، ما لقيت لهش استفسار من قبل، لو وجد زبورم ما فهمتش شنية معناتها تعمل ورده لهنا في يدك ولا تصور الزبي واحدة كعبه صبار في يديك، شنو ما نعرفش انا، ماستا ولا كيفاه. ادي الورده كنتار تجي في skin نتاع فالو، في skin نتاع CS، وحتى في سلاحات ما تجيش، تحسها ماستا معناتها. شنو نعمل ورده في يدي يا bro؟ معناتها ما مانيش فاهمها الحكاية هذه. نقدر نعملوا الروحي البدني، اما عبد اخر كل واحد حر الحقيقه. إيه، عندك plus un، صحيت. اي، شنو برجك؟ ثور. اوه عليا. علاش بيهم؟ ما بيهم شيء، اما ما نعرفش. شنو برجك انت؟ اسد. اسد، باهي الاسد. شباب، شنو برجكم في الشات؟ ولو اني انا ما نمنش بهم برشا برشا الحقيقة الامور هذيك، ولكن ميسالش هي تتراه. الجدي، الثور، جي وانت ثور، إيه انت ثور من عند ربي. دلاع ترى نشوفوا اسد، عقرب، جوزاء، اسد، ثور، حوت، سرطان، احلى الناس السرطان، جمله، الحمل، العذراء ما نمنش بيه، السدريه، برج سدريه انت، OK. السرطان برشا برشا اساطير نتاع السرطان، بالله تصفيق على ناس السرطان جمله. اي واحد بالرسمي مولود في جويلية وفي اخر جوان، respect. ترى القوس اللي الجدي، ليو، الميزان زادك، الميزان مسرقعين جماعة الميزان. Bonjour باتيخ، Cancer، العذراء، القوس، الحمل. كيفاش تعدي بارا نكملوا. الموضوع نتاعنا lifestyle. نقوم الصباح نمشي نترينا، بعد نروح نحضر فطوري تك تك كل شيء. Healthy معناها. انت تحضر فطورك وحدك، تعرف طيب؟ نعرف نطيب juste الحاجات اللي نحب ناكلهم ولا اللي في مخي معناها. معناها نهار اخر طيب لنا زوز. باهي نطيب لنا. حسيت ما عجبتنيش اللي لا عادي، ما تنجم ساكت. تنجم تكون انت نهار مريضه ولا عندك مطعم ولا حاجة، نجم نطيب انا معناها. اش معناها نجم نكون مريضه؟ معناها انت باش طيب كان كي انا نبدا مريضه؟ سامحني يا اخي، ما خذتني باش تحطني في الكوجينه؟ وين ما خذني باش تحطني في الكوجينه؟ يا اخي بلاصتك. شنو؟ لا لا، عندنا برشا على واحد بليد كيما ذا والله. راهو في ماتش، نقول لكم حاجه، في ماتش راهو باش يوصل يضحك مطيع في ماتش راهو حاجة كبيرة ياسر. اسمعوا المنتج ضحك الاولاد، اسمعوا اسمعوا اسمعوا. نجم نكون مريضه، معناها انت باش طيب كان كي الجماعة في الماتش يضحكوا، راهو بالرسمي تسهولة على الاخر، معناتها هذه ملا contre-attaque عملوها. انت مريضه. سامحني يا اخي، ما خذتني باش تحطني في الكوجينه؟ وين ما ياخذني باش تحطني في الكوجينه؟ اخي بلاصتك. شنو؟ شنو؟ حسيتكم الكل فرحتوا انتوما. يا لحظة لحظه، سامحني لحظه، تو هي المراه والراجل، سامحني الراجل. انت لحظه، انت حسيتك جايبينك عدو انت. عدو. انت جايبينك عدو ليا. هاني قلت لك نطيب لك، علاش؟ كان كي تبدا مريضه. باهي تو نطيب انا بريك، اعطيني يدك. bon بيفرق. ايش بيك تقلب لي في يدي هكاكا؟ ما مش نتاع كوجينه خاطر تلقاه حسهم maximum هما حتى في الجفال برشا فيهم الكوجينه والتطيب والغاز والحراق والوعد، صعيب صعيب الحقيقه. ما نعرفش علاش قلت خلينا نشوف يدك، اما الاكثرية هكاك معناتها. bon باش نشوف، باش نعرف شنو نحكي معناها، فهمت سمرة؟ حسب يدي شنو زعما؟ شنو تشوف فيا بيضة؟ سمرة. عادي، قمحيه قمحيه. قمحيه. اي قمحيه. وقصيره زاده. اي متر 64، متر 64، مانيش قصيره. علاش انت شنو عندك مشكلة مع البنت القصار؟ على خاطرك متر 64. plus un plus un هذايا معناها نسيتني في الحاجات القديمة كل. تعمل sport؟ أه والله الحقيقة قبل كنت. هذه ليه ليه هذه maximum تعمل مانيكير وضربت هكاك، ما نعرفش، ما نعتقدش النوع هذا نتاع sport. ما تحبش الكوجينه هذه نترينا، تو ما عادش عندي برشا وقت. كيفاش ترينا؟ تجي عادي نعمل cardio وكل، اما توا نعمل méditation، يوغا، genre وحدي نخرج على البحر في الساحل وكل ونعمل. البحر في الساحل، donc من سوسه، سوسة سوسه، بلاصة سوسه، كلهم ولوا يترينوا ريتا. يعني قبيل الصباح مشيت نترينا، فما ثلاثة ولا اربع بنات في الصاله على الصباح، مع وقتاش؟ مع لا اله الا الله محمد رسول الله. تدخل الزكم الصاله على الصباح، يا ربي العمل عليك في العشيه، في القايله. كل ما ندخل للصاله، اقسم بالله والله العظيم، هك ندخل للصاله اول حاجة تجي عليها عيني هكاك، سبحان الله، تدخل تلقى طفله عامله هك. الكلهم يخدموا في ال glutes، علاش؟ الله اعلم. شنو علاش تخزر bro يا اخي؟ كيك انت دخلت اخي، بالطبيعة ما هما الماكينات نتاع الواع معناتها ال jambes وكل مقابلين. خذيت créatine par contre عندي في الدورة، ما مش قاعد نستعمل فيه جمله، فهمت الحقيقه؟ ننسى bro، انا ننسى برشا حاجات نعملهم، مش قاعد ناخذ في عندي ومش قاعد ناخذ، مش قاعد ن consommer فيه جمله، والله ولا عندي مش قاعد ن consommer والله. يعني شفت par exemple انا طبعا نترن عندي شهر ونص، نترن عندي شهر ونص، يمكن كي تلمهم كونسوميتو 10 مرات par exemple. ما انا ننسى يا bro، يدي مانيش نتاع entraînement انا، غير هكاك نحشي فيه على روحي، على خاطركم انتم قاعد نترن باش نبدل الجو. par contre قول بوك يتفرج في استاد والاهلي الستة في chaîne الاهلي، تو نجيبو يتفرج بحثنا. لكسي ميكسي جرمان جرمان، والله يا الولاد اقسم بالله والله نغزر ويدك. شنو ها وقتاش تفيق؟ نفيق كل مرة كيفاه الولاد، بوستي بالكدا خوذ عندي في الدار ومش قاعد نكون consommer فيه. به تترنى tapis par contre ولا شنو يا الولاد؟ نمشي نترينا نعمل ضربات تك تك musculation ونروح، هكا التفلسيف نتاع زبي وكل كلماتك اللي ما يتفهموش بالفرنسي راني ما نعملش زكمهم، واضح؟ من غير ما تعقدوا الامور، نمشي تك ضربات ضربات، ما نعرفش انا par exemple اليوم عملنا شوية اكتاف وشوية triceps، واضح؟ ال séance تاع البارح نسيت شنو عملنا بالضبط. اخر مرة يظهر عملنا dorsaux، اللي قبلها poitrine، ونسيت شنو معاهم كل واحدة وكهو. مريق لما راني نخدم في خدمة باهيه الحقيقه، نترينا بالكدا، ندز بالكدا الحقيقه. عديه في الكيك وما فيهوش copyright، هات نشوفوا كيفاه. هاي كارن كمل. هو شو كان عندك coach ولا ترينا وحدك؟ لا لا، وحدي وحدي، vraiment وحدي. اي، جربت انت تعمل méditation، yoga ولا؟ يوغا اي. اي. اما قلت عليها الاولى هذيك، ما عادش حسيتها ماكله. Méditation، تامل معناها. لحظه، قبيلة جبدنا موضوع القصر وكل، شنو حكايتك مع القصر؟ تحب القصار؟ نموت على القصار. علاش؟ شو كيفاش عمل الطحان باش فايفو؟ ايه، تموت على قصار اما احترم نيك روحك معناتها. انت قداش طولك؟ Grimace مش باهي هذيك صاحبي. ما نعرفش، شنو هو الطول المثالي ليك انت، ال partenaire نتاعك معناها؟ الحقيقة نحب عبدو طويل انا معناها. قداش طويل؟ To be honest، متر و90. جيت في l'adresse الصحيحه. بالحق بالحق. هي ما قلتليش نهارك كيفاش تعديه؟ نخدم ونقرا. شنو تخدم؟ توا puisque عندي معناها عملت ال graduation نتاعي، عندي وقت فارغ، donc نخدم فيهم، نعمل advertising حاسيل ونصور والكل ونعمل promotion، ساعات كان فما حاجات تمثيل وكل نمثل زاده. شنو مثلا؟ عندك مشكلة ساعة باش كان نكون هكا personnage public ولا حاجة ولا نظهر في الميديا؟ لا لا، pas du tout جمله. Pas du tout، ولا عنده ضربات français مرعبين الطفل هذا، اقسم بالله. اما عادي، كلنا نغلطوا، ما يقلقش. بالعكس، نشجعك. نشجعك، إيه. OK nice. وانت مثلت ولا؟ مثلت إيه. ما انت مغروم بالسينما قلت لي، مش هكا؟ اي، فيش مثلت؟ طلعش نعرفك. عندي عمل سينمائي، عندي فيلم تونسي فرنساوي مع زينب البالكي اسمه Je m'appelle Clara، وعندي فيلم عاد زيد قول لها اسمك ولقبك والزبي وكا، وعلاش قاعدين في ماتش؟ برا خرجوا نيكو قهوة من تو قبل ما تعطيها note. والزبي مشى قال لها شنو الفيلم اللي مثله مع شكون. بالطبيعة تنجم تطلع، كانت هي قالت لك ممثله، donc تنجم تطلع تفهم ال monde هذاك. تونسي. أنا مصدق. روسي مازال ما هبطش، وعندي فيلم مع ربيع التكالي. Nice. وشنو انت تمثل ولا معناها شنو تعمل معناها؟ ولا في التصوير يعني؟ ممثل ممثل. OK، تفهمنا في ال point هذايا. تعرف خاطر نحب شكون مغروم هكا بالفن ولا والكل، exactement. والله برسمي عجب. تخيلني انا العبد ولا قاعد نستريمي كيف ويجيني واحد في الشات يقول لي يجري يا باركر ويحط الزب lien، تك نكليكي على ال lien، نلقاها المراة نتاعي par exemple وتمثل في مشهد، ما نعرفش انا، في ولاد مفيدة ولا ما نعرفش انا، مشهد وزبي. بطبيعتي انا ماني متفرج في المسلسلات وزبي، وفي بالي بيها بالطبيعة اللي هي تمثل. وبعديك تك نلقاه مشهد رومانسي وفيه شفه ولا حاجه. تخيلها انت، تخيل لا قدر الله يصير لك هيك. يعني انا تمثل وانا الزبي يدي تشد الدار، فك على النمي. قالوا تمثل، علاش مخلوق انا ما باش نخدم عليها؟ ها تو نخدم انا، نمثل وتو نيك روحي، تو نغني ونمثل ونعمل كل شيء، واضح؟ زبك شنو؟ الراجل يخدم ممثل ومرة تخدم ممثل. في الفازة هذه خاطر نحب شخص في ال domaine نتاعي، tu vois. وتوا كان نقول لك كان يجيني rôle هكا osé في جيناهاش احنا، ما جينا جينا. ها انا ما تفرجش في زكم الحلقة وتقول حسيت بهم، ولا ها تقول حسيت بهم. معناها نعيش histoire d'amour وكل، تقبل ولا كي يقول لك راهو جاي دور ونحب نمثل؟ نقبل، انا في حاله برك. اللي هي؟ نكون انا المخرج والفيلم يتصور في الدار. اي، علاش ليه؟ معناتها فيلم نتصوره انا ولي انا، يقعد لي انا معناها. شو الطحا؟ ما فهمتش هاي قديش بيهم. هو قحبون. جريفز منور يا جراندي، احلى جريفز واحلى جريفز. شنو هي الحكاية تو؟ شنو هي الحكاية يا الولاد؟ تو normal هكا تو يا ونية كبير هذه، قشاش كبير. تقبل ولا كي يقول لك راهو جاي دور ونحب نمثل؟ نقبل، انا في حاله برك. اللي هي؟ نكون انا المخرج والفيلم يتصور في الدار. نكون انا المخرج والفيلم يتصور في الدار. زبوره زبوره، جوني سينس العرب. اي، علاش ليه؟ هي علاش ليه؟ ما فهمتش هي تو، مازالت ما فهمتش. راه ديما القصار عادة في البنات تلقاها ديما فاهمها رزين. راه impossible تلقى طفلة قصيرة وذكية مش normal، عادة تلقاها عندها فهمها رزين، مسطكة شوي من الاخر معناتها. معناتها فيلم نتصوره انا ولي انا، يقعد لي انا معناها. شنو يا اخي جميل؟ سامحني، ما نحب تحبني نقبل انك تصور فيلم مع عباد؟ ليه؟ سامحني، راني مسكر في راسي. يا اخي هو التمثيل معناها كيفاش؟ ايه، للتمثيل فن، والفن عنده حدود. ليه؟ الفن عمره ما كان عنده حدود. ياك هاو زبوره، نهار كي تبدا مبنكين في رمضان، ولا نهار تدخل لك المراة تقول لك تفرجت في الفيلم نتاعي، توريك الفيلم تلقى الدنيا شيء مع شيء على بر. بالعكس، ابداع معناها. بالله اقنعني، حاول اقنعني برايك هذايا. باهي، باش نجاوبك بسؤال، مسالش؟ OK، vas-y. فرضا انا جاتني l'occasion هذايا، تقبل؟ قلبت عليا توا. سؤال، جاوبت. اي، هو تمثيل، نقبل عادي، مش حاجة حقيقه. انت ليه ما معناتها تقبل انت راجلك يمشي يعمل شفه مع ممثلة واحدة اخرى؟ تقبل؟ شفت علاش تنكت البلاد؟ ولا تنكت البلاد، والله العظيم، بالله الذي لا اله الا هو، البلاد هذيا تنكت والله. ومن بعديك يقولوا لك العنوسه ورا الزبي وكذا، وكيفاش فما 2 ملايين امراة ما عرستش وما نعرفش شنيا. هاكم تشوفوا هذايا، هاي امراة ترضى لي صاحبها ولا خطيبها يمشي يمثل عادي في دور، ما يقلقش، زبوره وقصيره وكذا وما تحبش الكوجينه. بالله شفت كي قلت لكم راهو على عرش 10 بنات ما عادش تلقى كعبه تعجب. C'est normal، c'est normal، الاولاد كل يوم يصوحبوا ويقصوا. انا راني كي عامل 3000 تجربه غراميه سابقا ما كنتش غالط. معناتها الحقيقة لازم تجرب في البلاد هذه باش تكتشف في الهم هذا. معناها. ننصحكم الاولاد، صوحبوا ال maximum يا ودي امورك، صوحب، المهم صوحب وقص، جرب وحدك، اكتشف وحدك. Impossible اول واحدة باش تصوحبها باش تعرس بها، الا اذا والديك راضين عليك رضاء تاما. علاش هاك تشوف الممثلين الكل؟ اش معناها؟ ما فهمتش. شنو ايش معناها؟ معناها الناس الكل تشرح في بيت، تشرح في بير. ليه ها مش بال façon هذيك، ليه. ما تغيرش معناها؟ Si نغير، اما مش في حاجة ماهيش صحيحه، فهمت؟ تمثيل هو خدمة معناها. برسمك متاع شنية 7 اللي تعطي لها فيها؟ بجا ربي متاع شنية 7 اللي عطيتيها لها؟ نحب نفهم انا كها، ال7 متاع شنية؟ يعطيك الصحة. شنو جابوا لك؟ دجاج crunchy je pense، خبز، اي خبز، voilà. اي. اي. قول لي. أي. شنو هي ال red flag تاعك في الطفل؟ تحكي على طول وانت متر و60، شكون قال لك انا متر و60 grandi؟ ها بالك شي تحكي عندي حاجة اخرى متر و60. تو كي تواتي تو نحكيو فيه الموضوع. الحقيقة برشا هما، ما نعرفش كيف باش نتفكرهم الكل توا، اما ما نحبش طفل البخيل من زوز نواحي، يعني من les deux sens. فهمت. يعني بخيل في مكتوبة، بخيل كشخص، يعني نهاره يتعدى عادي، فهمت؟ نحب عبد يكون فايق، يتحرك، عنده طموح في مخه، فهمت؟ باهي، معقول. ومش مشحاح. الولاد، انا طولي نفس طول كيليان مبابي، واضح وكها تزيدوش تلوجوا على الطول اكثر. كي تقابلوني في الحقيقة تعرفوني طويل ولا قصير. مريقل ويا ما قصير ويحاير في كرة القدم، وأعز مثال ليو ميسي. مريقل ولاد، وهاي السلام عليكم ليو. طبيعة معناها. انت مثلا توا ال first date نتاعنا شكون باش يخلصوا مثلا؟ انت ولا أنا؟ هو sujet ما تحكيش فيها، ما معروف ديما الطفل معناها. اه voilà، باهي، في هذه عجبتني. وحتى ثاني date وثالث date ورابع date ما في هذه عجبتني. الفايدة في ال rendement يا باركر، راك تعرف انت جريفز، الفايدة في ال rendement، oui. نجم تكون طولك حتى متر ونص، متر و50، اما الريكيمي والسيكيمي صاحبي، واي برا نقصدوه. عجبتني. اوه، يعطيك الصحة. Donc هذيك الحاجة بالرسمي it's big red flag for me. What else؟ برشا حاجات اخرين حاسيلو. ما نحبش عبد كذاب، نحب معايا يكون carte sur table، معناها يقول لي كل شيء. وشنو انت، شنو ال red flags نتاعك للبنات؟ والله الدم البارد اول حاجة، نبدا نحكي معاها تجيب الدم بارد. نتفاهموا، دمي مش بارد حتى طرف. بجرب. والله. حرب عالمية، باهي. معناها نتنرفز فيسع انا. دمك حامي معناها. إيه؟ سخون معناها. اي، اول حاجة تغير. لا. شنو؟ لا لا، ما غيرش. تحسها حاجة عادية ولا؟ يا بنتي شنو ما غيرش هذه؟ ايش بيك يا بنتي؟ يدي قلت لك مسكر في راسي مربط، نجم نخرج لها. معناها ايش تقصد؟ معناها من كيف، من اي ناحية تغير؟ معناها تغير كي نبدا حتى ولاد بلي يشوفونا الانستغرام تاعها في الاثناء، أه؟ يرحم والديكم. نحكي مع طفل. طفل اصحابنا وياها bébé sans faute، لا نتعاركوا الزميل اصلا. هاني نستنى في باركر يقول حاجة باش نبانيلو شاتو الكل. وزيد climatiseur ما حبش يخدم، donc منرفز اكثر، وميرسي زميل. لحظة لحظة يوسف، الطفلة اصحاب انت وياها هذه؟ ها؟ اصحاب انت وياها؟ مثبت روحك؟ ها؟ اصحاب انت وياها؟ ويا باش نيك نحي لك ال mode مال مريقل، وسلم منا عليها برشا. يا بنتي. ولا باهي. نحكي مع طفل اصحاب معاه ولا ال meilleur ami نتاعي. meilleur ami؟ يعني اذا نفترضوا كان عندي meilleur ami. لا، قول كم انت من جماعتك. طلعت عندك bestie يا يوسف؟ او يا الزبي ووه. bestie و لي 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 لي. ما عندكش bestie معنا؟ لي لي، ال meilleure amie نتاعي طفله وهيك قاعدة غادي معناها. meilleur ami. علاش انت ما عندكش؟ معناها كان تقول هكا يعني ما عندكش صحاب بنات، صح ولا إيه؟ شو اصحابي عندي بنات juste في ال domaine تاع الخدمه. déjà حكيت لك قبل، قلت لك راني نقابل في بنات كل يوم ولا نخرج في date وات ولا حتى شيء معناها، فاهم؟ déjà من كيفيه. او الانستغرام تاعها parcours امنة كهاش. ترى بسم الله. ما نجموش نشوفو كان ما لحظة بركة، لحظة بركة، تنحلو في الجوجل كروم. تاك ونيني امنة كهاش عندها 13,400 follow. قالت ممثلة. انا كان سمعت ممثلة قلت تناكت انا باش يطلع عندها 700,000. business mind، artistic soul. ترى مفولويها شكون هذا؟ احمد مثلوثي. شكون احمد مثلوث؟ بيه مش مشكلة، من بعد نشوفوها. هذه هي الفتاة. ما اشتقتيلي، انا ما صدقت رجعتي، حبك والله ما ما she's cute الحقيقة، ماهيش خايبة، she's good. I never dreamed that I'd meet somebody like you. I never متر 65 هذه مثبتين، هذه متر 65، انت ثقة بركة متر 65، الله أعلم ممكن تصوري غلط. حبيك والله. ترى يا اخي انا normal دبتش مسوح هذا يا خويا صاحبها في ال live. اختانا يا الولاد، اختونا بالله، اختونا اللي يقول لك تبولد لي على المراه، اختونا ما عنديش منها من الفازيت هذوما راه. الكلام تاعي تفهم كل شيء، معناها اللي انا مش مستانس نقابل في بنات. معناها حتى كان طفل صحاب معها عادي باش نخرج انا وهي مثلا بعد ما كملنا قرينا هكايا حبينا نخرجوا نعملوا قهوه، اش فيه؟ قهوه؟ اي خويه my classmate يعني عادي. اللي فهموها هذه راني فهموها. classmate. اسمعني خلينا نحكي معاك، واسمعني كيما انا سمعتك انت اسمعني. باش تخرج تعمل قهوة مع طفل my classmate صحاب. classmate. هذه ذكرتني في طفلة عرفتها قبل، حكيت لكم عليها ذولي مرة في stream. لكن تخدم في الراديو، animatrice في الراديو، كيما هكا زاد presque نفس ال mentalité كيما هذه بالضبط. كل يوم وينك؟ والله يعني باش نخرج نعمل قهوة أنا وزميلي. والله أنا خارجين groupe كاملة، إيش شكون فيها ال groupe؟ والله أنا وصاحبتي وثلاثة أولاد ولا زوج أولاد. ملا groupe الزبي على برا ولعبوا pro club وكهو. علاش تخرجوا تعملوا في قهوة؟ كان عندكم خويا في الراديو جيبوا اكرونات وكذا ولعبوا pro club. هكا مخلطة نساو رجال بطبيعتها الفيف. ولا الولاد بالرسمي ما فما بنات تحسهم يتبهلوا ولا يعملوا فيها بالعاني ولا كيف، ولا يا هيكسي ولا بالرسمي فما لقطات ماهيش عاديين. انا مانيش فاهم الماتش هذا باش يجلطني النهار. نقراو مع بعضنا باش يعطيني ال cours. يعطيك ال cours. افكار. يعطيها ال cours. ركز لي على ال cours يا غول. تلفزيون. اي اخي ما تحبنيش ننجح ونقرا. معناها نهار اخر عادي. ليه ننجح بيد ربي، معناها ربي نجحك وانت اعمل على روحك وربي نجحك. اما معناها ما ينكرش اللي نهار اخر نلقاك مع اسكندري يرفزك. شنو هي الوشمه هذه؟ اسمها free life ولا شنو هي؟ free life ولا life ولا مانيش فاهم، والله ماني فاهم. وانا الوشام اللي عامله في دي هذه ما فهمتوش. اغزرك السلسلة بالرسمي حرقوس تحسه ماهوش وشام. شوك المرسيات مصورها في دي تقول لك العصا تاع موكلي. لا اله الا الله. physique. نفدلك معاك. ما نتخيل انت انا وياكم couple. Fake live هذه fake، هذه مكتوب كاتب free bro، free live ولا شنو والله. بعضنا. باهي. وتفاهمنا باش نعملوا قهوه، تقابلنا في القهوة وقعدنا كل شيء. انت دخلت التواليت، خرجت تلقى في بلاصتك طفله نحكي انا وياها، ولا خرجت تلقى طفله تبوس عليا، تسلم عليا بالبوس ولا تعنق فيا، كيفاش تكون réaction تاعك؟ بزلي معناها. صحيح، نفس الشيء انا. ولا تقول لي révise les cours، ولا تقول لي وقفت على السلامة ولا بسلامه. ما قلت لك نفدلك وعاد تشبيك كبشت فيها انت. انا غالب، انا دمي روح حامي مخك يخف. Déjà كنت نجم نعرفش من بعد تشوفني عندي زوز عروق في راسي من العصب وذوك مراو. ليه عاد ليه عاد؟ والله العظيم كل احمر، déjà راني احمر توا ما نعرفش. انت هكا ما شفتنيش وتنرفزت عليا، مالك تشوفني. اش لابسه الساعة؟ هي يعطيني red flag. وحيد طلع والله، طلع وحيد. ها ليه بليد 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 يمثل الرجل التونسي، تحسه بليد ويمثل الرجل التونسي حرفيا. الرجل التونسي هكا ال mentalité نتاعو، ما يحبش طفله تلبس العاريه، ما يحبش، يحب المراة في الكوجينه. هذيك هو الرجل التونسي الاصيل يعني، الرجل التونسي الاصلي. خاطر اللي قاعد الرفيعة من البارح مشيت ل 716 بحذا شهاب، مشيت انا وصدري، اقسم لكم بالله يا الولاد يا المناظر والاشكال اللي ريتها البارح عمري ما ريتها في حياتي الكل، والله العظيم عمري ما ريت المناظر اللي ريتهم هذوكم الكل. ساعة فما واحدة البارح الولاد من لوطة عريانة ومن فوق عريانة، شنية لابسة أنا ما فهمتش بالضبط، ما ريتهاش أنا، وريها لي تولي معاي. أقسم بالله يا الولاد والله ومعاها بنتها صغيرة. لا أنا مانيش فاهم est-ce que كي تاخذ كي تمشي تبنك بحذا المرأة ولا باش تهز تروح بيه، est-ce que باش تروح ببنتها معاها ولا ذيك معاون الخدمة ولا يا الولاد راهو شيء يعمل العار غاديك. يا ودي الصدر على برا والحالة على برا والشفايف هكا كبرهم تقول مودام، ولا مش normal. البارح الولاد غاديك شيء كبير يا عمري. مشيت بحذا شهاب فرح بيا البارح وجيب لي تشيز كيك وفازيتا كي يشعلوا بالنار وجماعة يصفقوا happy birthday to you، happy birth. والله اي قابلت صدروش البارح هيك بالطبيعة، اخي كل يوم نقابل فيه presque وديما يجيني الواه ما هزيتونية جدي من غير ما تجي، وغاديك بالذات من غير ما تجي. وما تبنيك هيك قاعدة كل شيء كشيشة جوها باهي الحقيقة، وكل شيء وجو باهي وكل شيء باهي، معناتها كل شيء باهي الحقيقة. حاجة واحدة ما عجبتنيش هي الشيء اللي ريتو غادي، الحاجة الكبيرة اللي عندي كما قال الآخر على الشاب. اي شنو قال لي، احكي لي على الغيرة في اللبسة، عندك زيادة قوانين نتاع لبسة بالطبيعة شبيك. اي قول لي نحكيو فيها. باش نحكيك باش نحكيو فيه. هو الغول المهبول فانتور، ميرسي عتصاب يا بنين، احنا فانتور، احلى فانتور، احلى فانتور على الموتور، احلى فانتور على الموتور يروح. باهي شبيك انفعلت عادي، هانا نحكيو. اي توا صيف عادة باش نمشيو للبحر وكل، كي نمشيو كيفاه عندك اللبسة معناها انت في العادة باش تعوم في البحر؟ حسب رايكم النوع ذا باش يعوم في البحر؟ ها باش تعوم بجلباب؟ ها شنو رايكم؟ شنو رايكم؟ chambre maillot جيبة اثنين بجبة بمايو. اسمعوني الولاد، شنو رايكم بالرسمي نعملوا meeting في قهوة من القهاوي في ال lac، ولا ما نعرفش، ولا نمشيو بحذا شيهاب، ولا ما نعرفش كيفاه؟ شنو رايكم غادي نمشيو؟ تحبوا نمشيو؟ تحبوا الواحد نمشيو 716 نعملوا قاعدة غاديكا، تنكلم شياب نقولوا حاضرنا بلاصة كي على جنب وكذا، ولا تنبنكو في تويجي ولا شو اسمه هذيك غاديك حلوة زاد. نمشيو ولا نتقابلوا؟ ولا نتقابلوا، والله نتقابلوا مادام صيف وانا مرتاح وعطلة وكل شيء. والله avec انا الولاد هاني معاكم، نتقابلوا نحكي وكذا ونركشوا نعملوا جو، كل واحد خويا يطلع يحكي لنا حكاية، خلص علينا نخلص عليكم. فاش قاعد نعمل؟ مشكلتك خلاص انت، مشكلتكم خلاص انتوما، ما يصيرش نخلص عليكم عادي. شنو المشكلة؟ ولادي بوركيني مايو اي من غير cache maillot، من غير cache maillot كي ندخل نعوم نحي ال cache maillot عادي، معناها وحدك في البحر تعوم؟ مش وحدي. مثلا باش نمشي مع عائلتي، باش نمشي مع اصحابي. اي شبيك؟ تعوم بالمايو ما غير كاش مايو. هايل ياسر يا يوسف. مش هكاك يا يوسف، ننظموا لها، مش هكاك. انت اول اش معناتها cache maillot؟ ال cache maillot هذايا grandi هو حاجة.